ازيكم يا احلى صحبة، ازيكم يا احلى ناس، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وباحسن حال. يلا كل سنة وانتم طيبين، رمضان على الابواب. قلنا جايين بفيديو جديد وباسعار جديدة، وربنا يرحمنا من عنده يا رب. وقبل ما اقول اي حاجة يلا نصلي على حبيبنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وباحسن حال. النهارده بقى فيديو جديد من عند الكتاكيت. انا رحت اجيب الكتاكيت لقيت الاسعار رايحة في داهية، يعني شوية والناس مش عارفة هتروح فين. يعني أنا عاوزة أقول حسب الله ونعم الوكيل في كل اللي بيبيع كتكوت، كل اللي بيبيع علف. الناس عمالة تخبي وتشيل. كل اللي عنده شكارة علف ومخبيها مش عاوز يطلعها، حسب الله ونعم الوكيل فيه. قبل ما أقول أسعار ولا أقول أي حاجة أنا قلت ابتديها كده على الأسعار. يعني احنا زي ما نكون احنا بنشتغل في الممنوع، مش بنشتغل في أكل وفي شرب. مضايقينها على الشعب وعلى الناس ليه كده؟ أنا مش عارفة ايه الاستغلال اللي احنا بقينا فيه واللي احنا رايحين ليه. انا مش عارفة بجد والله العظيم. الناس تعبت، الناس تعبت من الاسعار والمشاكل اللي احنا فيها. شكارة العلف دلوقتي انا ما بقولش شكارة العلف، انا بقول شكارة الممنوع. لو رحت اجيب شكارة علف يقول لك خدي نص، لو قلت له هات نص يقول لك خدي بالكيلو. عمالين يبيعوا ويشتروا فينا ليه؟ مش عارفة. النهارده سعر الكتكوت عامل النهارده 13 جنيه من مكانه. هياكل بايه وهيشرب بايه؟ ليه اللي احنا فيه ده؟ ليه الاستغلال ده؟ انا عاوزه اعرف ليه. يعني انا بجد والله العظيم احنا تعبنا. زي ما كون الواحده يعني عاوزه توسع على بيتها وعاوزه تشد من نفسها وتقول نوسع على بيتنا وعلى عيالنا وداخلين في مشاريع جديده، بيكسروا نفسنا باللي احنا بنشوفه واللي بنسمعه. رايحين ليه وعاملين ايه؟ ليه؟ مش عارفه. بجد والله العظيم تعبنا. انا مش هطول اكتر من كده. وكل اللي عنده شكارة علف ومخبيها زي ما احنا ما بنقول كل واحد مخبي حاجته، حسب الله ونعم الوكيل. اللي هتصبحوا تلاقوا العلف مسوس عشان انتوا شغالين. يعني احنا كل يوم، مش كل يوم، ده كل ساعة لما بتروحي تشتري شكارة علف يقولك استنى لما اتكلم في التليفون، زي ما كنت رايحة تشتري دهب مش شكارة علف. اتكلم في التليفون الاول واقولك الدنيا فيها ايه قبل ما اديك اسعار. ليه؟ مش عارفة. يلا بقى مش هنطول على بعضينا ونقول احنا هنعمل ايه. يلا النهارده سعر الكتكوت عامل 13 جنيه من مكان، ولا كل ولا شرب، الحمد لله رب العالمين. مش عارفين رايحين لفين. عندك الفراخ البيضة عامله النهارده 42 جنيه. عندك البانيه عامل 85 جنيه. عندك الفراخ الساسو الحمراء عامله 47 جنيه و48 جنيه. عندك الفراخ البلدي عامله 55 جنيه. وكل واحد بيبيع بمزاجه، السعر مش موحد. كل واحد عايش بمزاجه، كل واحد بيعيش بيبيع بمزاجه. يلا الحمد لله رب العالمين. ومش عارفين برضه نرجع ونقول رايحين فين. عندك سعر الارنب عامل 55 جنيه. عندك سعر الرومي عامل من 65 ل70 جنيه. والمواسم لسه ما دخلناش يعني عند البيع والشراء ولسه. عندك اللومر الابيض عامل 55 وناس بتبيع ب60. احنا قلنا النهارده نقول اسعار ونقول الدنيا فيها ايه. وعندك اللهم صل على النبي سعر الكتكوت الساسو عامل 5.5. عندك سعر الكتكوت الهجيم عامل 4 من 4.5. عندك سعر الكتكوت البلدي عامل 4 وناس بتبيع ب3.5. لسه الحاجة ولا كلت ولا شربت، الحمد لله. انا قلت النهارده اطلع باسعارنا واقول اللي على العلف واقول على ده وعلى ده واقول لكم ايه حسب الله ونعم